السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم جميعا. هاد الباودر فطر حليب النمور. انا كان عندي سؤال البارح من فترة معينة، عندي سؤال داكوغ. كانت عندي حمى بعد بريت الحمد لله وفقعت لي السعلة. بون نأكد لكم حاجة، انا البارح مازالت كانت معايا السعلة، شربته في الليل راحت السعلة تماما، ديسباريت فعلا. وقعدت ان بون مومون ما حسيت بوالو، ما كان حتى سعلة لا والو الحمد لله. واليوم درك الصباح راح نزيد نشرب، فوالا راني حطيت في الكاس باش نقوي المفعول ونشوف اذا باسكو دي اول مره نجربو، نشوف اذا راح يكون راح السعلة كيما نقولوا ديسباري كومبليتمون. هذا ماهوش فقط مليح للسعلة، هذا لحالات الربو المزمنه، وثانيا الامراض تاع الجهاز التنفسي كاملا، وحتى الشخير يعاون الانسان باش يتخلص من الشخير تماما. وبعض وكاين فوائد بزاف كتير. حبيتو تعرفوا الفوائد؟ معكم غير تزوروا صفحتنا عبر الواتساب وقناتي عبر اليوتيوب فاريتي ترانز شوب اونلاين، وواتساب ديالي DXN. كان صابيو نهاركم زين.